السلام عليكم خوتي الجزائريين، غادي نهضر على واحد المؤثرة ما كنتش باغي نهضر عليها، بصح ضروري غادي نهضر عليها. راني نشوف تنشر في واحد الفيديوهات، يعني شغل تستفز الشعب الجزائري، تستفز في بلادها اللي قراتها، اللي كبرتها، اللي وكلتها وشربتها. تخرج بفيديوهات بواحد الطريقة مستفزة جدا تجاه الشعب الجزائري. المرأة الجزائرية الحرة التي كانت ترعب الاستعمار الفرنسي لالا نسومر، للأسف أنتم ما تمثلوناش، والله ما تمثلوا الشعب الجزائري. السلام عليكم.